البونجور عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده وفي احسن الاحوال، كلشي على ما يرام وكلشي زين. مرحبا بكم خوتي. اليوم ان شاء الله غادي نحكيو حكايه وقصه الشوافه، حكايه اللي خطيره بزاف بزاف، قصه مؤثره، قصه تقشعر لها الابدان. قصتنا اليوم غادي نحكيوها من اجل الموعظه ومن اجل الابتعاد عن الطريق الحرام. قصتنا اليوم كنتمناو يستافدوا منها الناس اللي كيديروا الشعوذه والسحر، اللي كيمارسوا هذه المهنه، كنتمناو يبعدوا على هذا الطريق. وكذلك يستافدوا منها الناس اللي كيمشيو عند هاد المشعوذين وعند هاد السحره اللي قاطعين ايديهم من رحمه الله، كيمشيو كيبغيو يسحروا شخص معين سواء بعيد سواء قريب، فكنقولوا ليهم راه حرام ثم حرام وحشومه وعيب. قبل ما نبدا احبابي خليو جيم باش القناه ديالنا تقدر تطلعوا يشوفوها اكثر عدد من الناس، وديروا لي اشتراك وبارطاجيو مع خوتكم وحبابكم، وخليو كومونتير احبابي، خليو لينا الراي ديالكم في هذا الموضوع هذا ديال السحر والشعوذه. وشكرا لكم، والله يخلف عليكم ويقوي خيركم، والله يحفظكم وينجيكم من هذه الاعمال هذه، وملي كيديروا هذه الاعمال الله يحفظكم وينجيكم من شر الخلق. ونهار الخايب تكونوا غايبين، ونهار الزين تكونوا حاضرين ناظرين ان شاء الله. والله يهدي ما خلق، هادشي اللي نقدروا نقولوا خلاص. بسم الله، نبداو على بركه الله. السيده مولات القصه عندها اسم اخوتي، وانما حنا ما غاديش نذكروا الاسم ديالها، حنا غادي نذكروها باسم شوافه، لانه اصلا اغلبيه كيكونوا عارفينها باسم شوافه. وحنا اخوتي ما كنحكموا على حد، ما كنلوموا حد، كنقولوا الله يهدي ما خلق وخلاص. المهم اخوتي، الشوافه هاد البنت تزادت وكبرات في الباديه في القريه. كان الاب ديالها فقيه، بحكم ان هاد القريه هذه كانت معروفه فيها الفقهاء بزاف، معروفه كيمتهنوا هاد المهنه هذه، فهي من اسره عاديه جدا، اسره عايشه على قد الحال. قرات في الجامع اخوتي، عارفين قديم ما كانوش كيمشيو للمدارس بزاف، فكان الجامع كيقراو باللوحه والطباشير القران والكلمات والحروف وداكشي. معلانا قرات هاد البنت، وصلت سن الزواج، جاها خطيب، قراو الفاتحه، توافقوا، داروا اللوازم ديالهم، داروا نغيرهم عادي كبقيه الناس تما في البلاد. تزوجات بيه، مشات معاه للدار ديالو، كان كيسكن مع الاهل ديالو. المهم عاطينها حتى يبويا تما كاينه، ساكنين واكلين شاربين، هو خدام خديمه على قد الحال في الفلاحه. حملات هاد البنت شوافه وولدات بنيه. البنت كان ديما عينها في المدينه، كان عندها طموح انها تمشي للمدينه، انها تدير المهنه اللي كيدير الاب ديالها، فكانت مهووسه بهذه المهنه هذه، وهي اللي كيبان ليها انها تقدر تخدم فيها، انها تقدر تعطي فيها كيف ما كيسحاب ليها وكيف ما كتقول. فالطموح ديالها انها تمشي للمدينه ودير هذه المهنه، وهذا ما كانش مواتي مع الزواج ديالها ومع السيد اللي مزوجه به اللي كيدير الفلاحه، وما غاديش يبغي المراه ديالو انها دير هذه المهنه هذه ديال التشوافيه والشعوذه راكم عارفين. اقترحت عليه هذا الاقتراح، رفض، ما بغاش، قال ليها لا، تبقاي في الدار تربي بنيه ديالك ونزيدو ان شاء الله الوليدات، انا خدام هكا في الخضره نجيب اللي قسم الله واكلين شاربين حامدين الله وشاكرين. فهي ما تقبلاتش الامر وما بغاش، لان الفكر ديالها وكل التفكير ديالها كان في هاد المهنه هذه، وفي المدينه ما تبقاش في البلاد. فما تفاهموش، كنبقاو كيوقعوا بيناتهم شجارات. مهم راكم عارفين بين المرأة والرجل فاش ما تكونش مفاهمه، تمشي لدارهم تغدا كيرجعوها كذا وكذا، حتى لواحد النهار صافي ما بقاتش بغات ترجع. الاب ديالها والام ديالها حتى هما كانوا رافضين
هادشي اللي في دماغها هي، وباغينها تبقى مع الزوج ديالها والبنيته ديالها. فارقت مع الزوج ديالها، جابت البنيته ديالها وجات لدار والديها، سكنات عندهم. والديها على قد الحال، فهو ما غاديش يقدر يعيش بنته وبنتها، مصاريف كثيره عليه. ولا تيلومها، تيقول لها كون بقيتي مع الراجل ديالك مالك على هاد الحالات. فناضت هاد البنت واحد النهار قالت الاب ديالها انا بغيت نهبط للمدينه وندي معايا بنتي ونخدم تما ونعول على راسي نهز راسي وبنتي. فالاب ديالها قال لها دبر راسك، لانه كان العبء كثير عليه ما قادرش عليه. فقال لها واخا بنتي غادي تمشي ودي بنيتك، انما غادي بشرط انني غادي نصيفطك للمدينه الفلانيه اللي فيها العم ديالك حتى هو تيدير فقيه تما، اما خباها كيدير فقيه في هاد المدينه هادي. قال لها عمك هو غادي يساعدك يشوف لك يقلب لك على شي بيت تكري على قدك اللي تقدري على الاجره ديالو. فقالت ليه واخا با كلامك هو الكبير، المهم عندي انا هو نمشي للمدينه، ماشي مهم اش من مدينه بالضبط. فجمعات حويجاتها، هزت بنتها ومشات هبطات للمدينه اللي فيها العم ديالها. مشات عند العم ديالها رحب بيها، قالت ليه عمي انا خصني شي بيت واخا يكون مع الجيران، المهم فاش نسكن انا وبنتي وفاش ندير شوافه. فقال ليه العم ديالها بنيتي بيت مع الجيران ما غاديش يليق ليك بالنسبه لهاد الخدمه هادي، الجيران ما غاديش يبغيو ان الناس يبقاو داخلين خارجين عندك، وانك ديري هاد المهنه هادي مجموعه معاهم في دار وحده. يا اما خاصك تكري دار، يا اما خاصك تكري كراج، وهي ما عندهاش فلوس باش تكري دار، ما تقدرش على الكرا ديال دار اللي مستقله بها بوحدها. فقالت لي شوف لي يا عمي كراج على قد الجهد ديالي. كيف ما كتعرفوا بزاف ديال الفقهاء والشوافات وما الى ذلك، يا اما تكون عندها دار كدير فيها هادشي، يا اما كيكون كراج، واغلبيه الفقهاء تيكون عندهم كراج. فشاف ليها كراج رخيص في بلاصه شعبيه معروفه، حيت كيلعبوا حتى على الموقع. فاخذ ليها هاد الكراج هذا ثمن اللي رخيص، ثمن مناسب، واخا كراج صغير وما عندوش يعني الكراج كبير، الباب ديال الكراج كبير، الباب ديالو عنده متوسط، كبير ما صغير، لانها هي غادا تسكن فيه وغادا دير فيه هاد الخدمه هادي. هذاك الشيء اللي كان سكنت فيه هي وبنيتها ولات شوافه كيف ما كانت باغا. فبدات كتعرف هاد الشوافه هادي في ديك البلاصه، في هذيك المنطقه وفي ديك المدينه، حتى في المدن اللي قراب لهاد المدينه وفي الفيلاجات والنواحي ديال هاد المدينه. بشويه بشويه بدات كتعرف وبداو كيجيو عندها الناس بزاف. دخلت بنيتها المدرسه، بنيتها قرات، كملت الكوليج، صافي حبست القرايه. الشوافه بدات كتكبر في العمر، تزوجات كاع، بقات عندها بنيته وحده هي هاد البنيه هادي. فتعرفات الشوافه ولاو يجيو عندها الناس ويجيو عندها العيالات، يجيو عندها الرجال من كل مكان وكل منطقه كيجيو. شويه بشويه جمعات الفلوس، ولاو عندها الفلوس في البنكه، بنات دار لتحت والفوق، وسطح دار كبيره كيف ما كانت كتمنى وكتحلم. فرشات الدار بكل شي ليها، ببيوتها، بصالوناتها، بكوزينتها، فرشاتها الحقه وطريقها، بمواعنها، بكل شي ليها. ولكن ما سكناتش في هاد الدار، بقات في هاد الكراج هذا اللي كانت خدات في الاول، بقات ساكنه فيه ودايره فيه الخدمه ديالها، انها ولات معروفه تما ما تقدرش تحول من تما كاينه. فكبرات البنيه ديالها، جاها الراجل الزواج، تزوجات، عطاتها الام ديالها قالت ليه مرحبا، خدامته هو يلا قد الحال،
قالت لي مرحبا بيك، انا عندي بنيه وحده وانت غتكون وليدي، وانا عندي دار درتها هاد السنين كامله وانا كنجمع كنصايب فيها، واجده موجوده بفراشها بكلشي ليها، فغنعطيكم تسكنوا فيها. انا ما ساكناش فيها وما غاديش نمشي نسكن فيها، انا ولفت هاد الكراج هذا وراسقي في هاد الكراج هذا، فما نقدرش نتحول ونمشي منه، فغتسكنوا فيها نتوما ديروا فيها وليداتكم ان شاء الله. تزوجات بنتها، سكنت في ديك الدار، ولدت وليداتها في ديك الدار، عاشت في ديك الدار هي وراجلها ووليداتها، وبقات كتجي عند الام ديالها للكراج تشوفها تما، كل نهار كتجي عندها تقريبا تزورها تغسل ليها المعينات تشطب ليها، حيت هاد الشوافه هاد كبرت في العمر. هاد التعاود هذا راح نعاودناه سنين مرات، سنين كثيره دازت والشوافه كبرات فيهم، مبقاتش صحتها يعني كيف كانت، كبرات ولات مرأة عجوز، مرأة كبيرة وباقا تدير هاد الحرفة هادي ديال الشوافة، تضرب الكارطة، تشوف العيالات سعدهم وميمونهم. اش خليناها؟ ايوا اللي بغات دير شي حاجه لراجلها، اللي بغات تزوج، اللي بغات تحيد تقاف، اللي بغات تخدم، كدير جميع انواع السحر والشعوذه. فكانت هاد الشوافه هادي كتنوض الصباح بكري مع من ورا الفجر، كتفطر، كتجمع البويس ديالها، كتشقى فيه لداخل، كتخرج على برا، كترش ميها، كتشطب، كتطلق، خلي الباب محلول وكتطلق الخاميه صافي باش يبداو يجيو عندها الكليان. كتبقى هكاك الباب محلول ديال الكراج حتى كيوصل المغرب. ملي كيوصل المغرب كيبدا يطيح الظلام عاد باش كتسد وكتدخل تنعس. الصباح كذلك نفس الشيء، كل نهار نفس الشيء، كراجة كيتحل الصباح مع 7 ديال الصباح وما كيتسد حتى 7 ديال العشيه، حتى تيضرب المغرب. واحد النهار كيف ما العاده فاقت الشوافه ورا الفجر، فطرات قضات امورها، شقاها لداخل، فخرجات قدام الباب، رشات، بدات كتشطب. الكراج اللي كتسكن فيه هاد الشوافه قبالته كاينه مدرسه ديال الدراري الصغار، مدرسه كاينه حارسه ديال المدرسه كتجي حتى هي الصباح مع 7 قبل ما يبداو التلاميذ دخلوا، تتشطب حتى هي الساحه، كتشطب حتى هي قدام المدرسه وكتفتح الباب وتسنى الوليدات يجيو. كل نهار الحارسه والشوافه كيتشافوا السلام كيشطبوا في نفس الوقت، فكيسلموا على بعضياتهم السلام يهضروا يتحدثوا عادي، الامور عاديه. فهاد النهار هذا جات السيده الحارسه ديال المدرسه، لقات الشوافه كترش في ميها وكتشطب قدام الباب كيف العاده، فقالت ليها السلام خالتي فلانه، لاباس؟ قالت لها لاباس، كلشي لاباس، كلشي هاني، كلشي مزيان، كلشي زين. فسالت، فدخلت الحارسه حتى هي شطبت حتى هي كيف ما العاده التطيبه ديالتها وشطبت قدام الباب. فهاد الوقت اللي شطبت قدام الباب كانت الشوافه كملت التشطاب ودخلت للميحيل ديالها وخلات الباب محلول وطلقات الخاميه. ملي كانت كتشطب قدام الباب الحارسه جات مراه مديره النقاب يبانو فيها غير العينين، دايره اللي جات في الايدين ما كتبان فيها حتى حاجه غير العينين يبانو فيها شويه. فدخلات عند الشوافه قالت هاد الحارسه هادي وهانتي حتى زعما هاد المنقبات عارفين بينهم وبين الله وهذا حتى هما كيجيو لعند الشوافه، حتى هما كيسحروا ولا تيديروا هكا شي حاجه. والعجب هذا جمعت الشطيبه ديك الحارسه ديال المدرسه ومشات لاحت الشطيبه، راجعه خرجت هاد السيده منقبه من عند الشوافه، ما تعطلاتش دغيا دخلت دغيا خرجت، وهي تقول الحارسه حاد نمشي عند خالتي الشوافه نسولها اش جات دير هاد المنقبه هادي عندها، اش من عمل هذا جات تعملو
هاد المنقبه هادي. فمشات لقدام الكراج حيت البويب محلول وكاينه الخاميه. عيطات خالتي فلانه، خالتي فلانه، خالتي فلانه. موالفه دغيا كتجاوبها كتقول ليها نعم زيدي، لما كان عندها حد كتقول ليها زيدي دخلي، الا كان شي واحد كتقول ليها من بعدو وراجعي. فما جاوبتهاش كاع. فقالت او علاش ما جاوباتنيش هذه دغيا غتسمعني زعما راه غير كراج هذاك دغيا كتسمع، دغيا تسمع العيطه، ماشي دار اللي كبيره وهي كاينه في شي بيت. لكن هي عارفه ما كاين حد. شافت هذيك السيده المنقبه اللي دخلت خرجت ما كاين عندها حد، وهي تقول حيت ندخل عندنا تكون كدير شي عمل ولا شي حاجه وما بغاتش تهضر، بحكم ان بينها وبينها علاقه يعني كيهضروا كيتحدثوا. الدنيا هانيه ما تقول ليها لا علاش قديتي ودخلتي، لا حتى حاجه، واخا تدخل تقادو تدخل الدنيا هانيه. المهم انا عارفه ما عندها حتى شخص. فخزت الخاميه ودخلت. كتفاجئ السيده الحارسه وقعت الكارثه، كتفاجئ بالكارثه والمصيبه الكبرى. تخيلوا معايا خوتي، كتلقى الشوافه طايحه مليوحه ميته وغارقه في الدمايات ديالها. الشوافه تقتلات والحائط كله عامر بالدمايات والفريش الدنيا عامره دمايات. فخرجت الحارسه مصدومه كتخوت بالجهد. خرجوا الجيران كاملين اجري وجري وفلانه شوافه ماتت ما عرفت شكون قتلها، اجريو الله يرحمها ويوسر ليها ويغفر ليها ويغفر لينا كافه اجمعين يا رب العالمين. جاو رجال الامن داروا الخدمه ديالهم، قلبوا على شكون اللي كان عندهم مشكل مع شوافه. لقاو انها عندها خلاف مع اصحاب المنزل اللي كارين ليها داك الكراج، بحكم انها كانت كاريه قديم بواحد الثمن اللي رخيص باهظ جدا جدا حيت دازت اعوام واعوام. فهما بغاوها تخوي لهم داك الكراج، بغاو حتى هما يستغلوه يديروا فيه شي حاجه يدخلوه في الدار الناس اصحاب المنزل. كان عندها خلاف معهم فكانوا واصلين معها للمحكمه داغينها على اساس باش انها تخرج افراغ. ولقاو عندها خلاف ثاني مع الابنه وزوج الابنه ديالها، لانها عطاتهم سكنوا مده طويله ملي ما كان يلاه بداو تزوجوا ما كانش عندهم. ملي ولا عندهم رزقهم طلبت منهم انهم يخويو ليها المحل ديالها، بغات تسكن فيه وبغات دير فيه الخدمه ديالها. من بعد ما هاد الناس كيطالبوها بانها تخرج الكراج ديال الناس، من حقهم انهم ياخذوا الملك ديالهم وتمشي حتى هي قالت نمشي للدويره ديالي ونسكن فيها وندير فيها الخدمه ديالي. فالابنه ديالها وزوج الابنه ما بغاوش يخرجوا ليها، قالوا ليها لا صافي حنا عشنا تما وليداتنا تما مولفين تما وليداتنا مولفين تما، ما نقدروش نخرجوا من الدار هادي وما نقدروش نخليوك تجي ديري هاد المهنه هادي هنايا، حنا معروفين في هاد البلاصه هادي وتسكني معنا وديري هاد المهنه ما يمكنش. فما بقاتش كتهضر مع بنتها ومع زوج بنتها بهذا السبب هذا. فلقاو هادو هما الجوج اللي عندها الخلاف معاهم، استدعوهم. لقاو اصحاب البيت اللي عندهم الخلاف معاها على حساب الكراج ما عندهم حتى علاقه، خرجوهم. الابنه ديالها كذلك شدوها هي والزوج ديالها. لقاو الابنه ما عندها حتى علاقه بقتل الام ديالها اللي هي الشوافه. زوج ابنه شكوا فيه، قالوا يقدر يكون هو، شدوه. لقاو ما عنده حتى علاقه، لقاو ما قاتلش نسيبته، لقاو بريء من هاد التهمه هادي. صافي طلقوه لان القاتل كان محترف ما خلى حتى دليل، يعني ما عرفوش واش هاد المراه السيده اللي لابسه النقاب واش مراه ولا راجل. قالت لهم الحارسه انها كانت طويله وكانت يعني واقفه على الصح، وبهذاك الخمار هذاك اللبسه بهذيك اللبسه ما كانتش بين الفورمه واش ديال المراه ولا ديال الرجل. ما عرفوا قتلاتها مراه ولا قتلها راجل.
تسمع لا حس ديال الشوافه لا والو، لا غوت لا حتى حاجه، بحكم انها كانت مرة كبيره معده صحيح. فبقات هاد الجريمه البشعه هادي اذهان سكان هاد المدينه، وبقات اذهان الجيران واذهان كل من عرف هاد الشوافه هادي عن بعد او عن قرب. اللي ارتكب الجريمه ما عرفوش ليومنا هذا، دازت مده طويله على الجريمه هادي، لحد الان لم يعرف شكون هو القاتل. الله يرحمها والله يغفر ليها ويغفر للجميع. حنا من هاد القصه هادي بغينا الناس ياخذوا العبره ان الحاجه الخايبه والحاجه اللي ما خاصهاش دار والحاجه ديال الحرام واللي كيادي. شكون دابا قتل هاد السيده؟ الله اعلم، واش مراه واش راجل، واش عنده علاقه بهاد الاعمال اللي كانت كدير، واش هذا اللي قتل ولا قتلت جا دار عندها شي حاجه، اولا هذا اللي قتل ولا قتلت واش دارت ليه شي حاجه عندها، الله اعلم. المهم ما تعرفش الشخص اللي ارتكب هاد الجرم هذا في حق هاد السيده المسنه هذه هي حكايتنا اليوم اخوتي خواتاتي، وكنتمنى تبارطاجي باش توصل القصه للناس اللي كيديروا هاد المهنه هادي اولا اللي كيمشيو عند الناس اللي كيديروا هاد المهنه هادي باش يتوعدوا من هاد الشيء اللي وقع هذا. الكلمه الاولى والاخرى الله يهدي ما خلق. بارطاج اخوتي، بارطاج باش توصل قصتنا، وخليو التعليق ديالكم والراي ديالكم في هذه القصه هذه، وجمجموا اخوتي خواتاتي باش يطلع الفيديو. وما تنساوش الاشتراك في القناه وضغط على زر الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد فيما نحط شي حاجه يوصلكم الاشعار. تهلاو لي فراسكم الى حكايه اخرى ان شاء الله، ودخلوا تفرجوا في السكيتشات ديالي وشجعوني. نخلف عليكم الله يقوي خيركم ودوزوا بخير، مع السلامه.